سلام البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، اموركم هانيه. قضيتوا هاد العطله الصغيره مع وليداتكم في اجواء عائليه، تكونوا زرتوا عائلتكم. المهم نتمنى ان تكون اموركم كلها على خير وبخير يا ربي. اول فيديو من بعد واحد الغيبه ديال 3 شهور، لظروف خاصه شي شويه. هي ظروف خاصه اللي فرضات عليا انني نبعد شي شويه على التصوير على اليوتيوب. هذا المكان اليوم ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله انه يكون العوده ديالي اقوى من الاول، وان شاء الله يا ربي. وهذا الشيء ما غادي يكون الا بالدعم ديالكم. وهذا الشيء الا بغيتوني وعجبكم عجباتكم القناه ديالي والفيديوهات اللي كنحط فيها والمحتوى ديالها. الى اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو لاول مره غادي نحطو. هاد النوع من هاد الفيديوهات غادي نحطو في القناه ديالي، اللي هو غادي نشارك معكم كما كيبان من العنوان التقديه ديالي ديال التمويل ديال الشهر. بطبيعه الحال ما غاديش نلقاو كلشي في هاد التقديه اللي مورايا في هاد الشهر هادي، لان كاينين شي حوايج كنكون شريتهم مثلا الشهر اللي داز وكيبقاو ليا، يعني كيدوزوا ليا شهرين بعد مرات 3 شهور. كاين الناس اللي ما غاديش يكفيوهم مثلا شهرين او 3 شهور، ولكن حنايا بالنسبه لنا جوج ديال الاشخاص، يعني انا والزوج ديالي، فكتكفيني بعض المرات حتى شهر حتى شهرين حتى 3 شهور، يعني على حساب الكونتيتي اللي كنشري اولا. المهم اغلبيه كدوز ليا مثلا شهرين. كي غادي نشارك معكم الاسماء والكميه ديال هاد الامور هادي بطبيعه الحال. اذا نتمنى فرجه ممتعه لكم في هذا الفيديو هذا، وكنشكركم بزاف. لاول مره غادي يشوف القناه ديالي نتمنى انه يدعمني باللايك ويشترك في القناه ديالي. ان هاد التقديه اللي عندي هنا كاين الامور اللي خديتها من الهري، واحد الهري اللي كناخذ من عنده كيبيع ليا الثمن ديال الكرو، يعني ما كينقص ليا الاثمنه، يعني ما كيحسبليش، يعني كل شهر مثلا تمشي نتقدى من عنده فكيحسب لي اثمنه كي كنقولوا ناقصين خاصين شي شويه كانني كليانه ديالو. وكاينين امور اللي خديتهم ب5 دراهم، شي حوايج اللي هما زوينين. غنشارك معكم ان شاء الله كل حاجه بالتفصيل ديالها. نتمنى ان يعجبكم الفيديو، ما يجيكمش ممل وما يجيكمش طويل بزاف ان شاء الله. اول حاجه غنشارك معكم المنتجات اللي خديت من المحلات ديال 5 دراهم، اللي هما منتجات اللي عن التجربه ديالي زوينين، استفدت منهم وصراحه ما فيهم حتى شي ضرر، ويعني اقتصاديين، كيطيحوا اقتصاديين. مثلا هنا عندي هاد صوص طوماط بالنسبه للبيتزا، بالنسبه للباط صراحه زوينه بزاف. خديت هنايا عندي جوج. انا ما كنستعملهاش هكا بيور، كنزيد لها ضروري شويه د المسات، الزعتر، العطريه. المهم ان شاء الله شي نهار غادي نتقاسم معكم كيفاش كنلكها باش كتجي زوينه. المهم كما قلت لكم عندنا صوص طوماط، عندي صوص الصوجا مثلا ندير بها الاطباق، مثلا ندير خبيزات معمرين كنسمها بهم. كذلك لاصوص الدجاج بلا كريم فريش او لا ضرون الصوص كتمشي معاهم رائعه جدا. يعني كاينين بزاف ديال الاطباق كتمشي معاهم لاصوص الصوجا، كتجي زوينه بزاف. هنا كناخذ هاد المايونيز حتى هي من المحلات ديال 5 دراهم، كنظن ناقصه 2 دراهم اولا 3 دراهم من الحوانت. هنا كناخذ هاد الطون هذا بالنسبه هكا البيتزا اولا لي بات كناخذ. المهم خديت 3. عندي هاد السباكيتي كنظن 500 غرام نص كيلو، يعني ب5 دراهم، يعني اقتصاديه على الحوانت. وهذه خاصه انها ديال القمح، نتمنى انها تكون بانت لكم، يعني راه كتكون مثلا 10 دراهم حتى ما فوق في بعض المحلات. هنا كذلك خديت هاد الويدلات هادو، صراحه كيشربوا الماء بزاف هكا الماعن، اولا حتى انك تغطي بهم مثلا شبيه ديال الديسير. مثلا دابا البرد يعني ما كنديروش الديسير في الثلاجه فكيبقى على برا، انا نغطيو بها مثلا الديسير اولا تمسحي بها الزاج. يعني بزاف ديال الاستعمالات زوينين بزاف. انا كناخذ جوج تقريبا كل شهر اولا شهرين كنزيد منهم، صراحه كينفعوا بزاف. هنا كذلك عندي هذه ديال البلاطو، مثلا هكا البلاطو ديالنا ديال هكا كنستعمل بعض المرات ديال البلاستيك اولا ديال الانوكس وكنبغي نغطيوه، فخديت هادو 5 دراهم. هاد اللون هكا موحد، شوف هذيك اللعيبه اللي تنحطو فيها البراد واليديه باش كنهزوه. المهم جايه بحال هكا زوينه. خديت كذلك هاد الاهلي هاد الكراريطه الصغيره
هاد الكريطه الصغيره ديال الزاج. مثلا انا عندي واحد المرايه كبيره في الصالون اولا بالنسبه للسراجل، هنا كديري البخار السائل ديال الزاج في هاد البلاصه هادي. نتمنى يكون واضح وباين لكم. هنا تنكب في هاد البلاصه هادي السائل ديال الزاج، وهنايا تندير كنبقى نرش، كترشي وكتكرطي، ومن بعد تقدري تعاودي تمسحيهم. صراحه عمليه بزاف وزوينه، زعما الا لقيتوها كنصحكم انكم تاخذوها. كذلك خديت هادي باش نستف فيها الفاصل، عندي متقلين بزاف في البلاكار. وهنا هادو ديال الاستعمال اليومي، مثلا لومليط غنحط فيهم فريت، المهم موين الشكل ديالهم لا موين يعني متوسط، ماشي كبارين وماشي صغيورين كاع. نتوما غادي تشوفوا معايا منين غادي نحطهم، كيفاش غادي نحطهم فوق البوطاجي ديالي. خديت هادي 260، حيت كاين الامور هنايا هادوك اللي شاركت معكم في الاول كلهم 5 دراهم، هادي 260. هذا السائل ديال الزاج خديتو حتى هو ب5 دراهم عند اصحاب محلات ديال 5 دراهم. هاد الفرomاج هذا نصحكم انكم تاخذوه ديال البيتزا، كيدوب كيجي غزال. هذا كنظن حسبوه ليا ب 240 على ما اظن، لا ينفعني عقلي 240 باش كناخذو. زوين بزاف. نتمنى انكم تجربوه. كذلك خديت هنا مثلا بفرض انني غادي ناخذها ب 30 درهم، فخديت هذه فيها 750 مليلتر. الريحه ديالها غزاله، الله غزاله، ريحه الحامض، فهي معطر انني كنجفف بها انا الدار. تنمسح بها الزاج، غزاله بزاف، كتخلي واحد الريحه رائعه، وفي نفس الوقت انها معقم، خصوصا مع هاد الاجواء وهادشي اللي كنعيشوه في هاد السنه. نتمنى انكم تجربوا ان شاء الله. مازال غادي نشارك معكم دي زاستيس بهاد البارفان هادي ب 260 كما قلت، فعاود انك كتشريها ب 30 درهم. هنا باكيت ميزينير حتى هو 6 دراهم. هادي خلاص الزبده اصلا كدير حتى هي 5 دراهم جميعا فيما مشيتي. خديت هذا الفرomاج هنا تقريبا 6 ديال القطع، حسبوهم 5 دراهم يعني درهم للوحده، كدير الوحده كتكون غراتويتمون. بقاو لي هنايا لي بيس دو شوكولا بالنسبه لهكا الكوكيز، كنبغي ندير كوكيز ولا شي حاجه، هادو كيجيو براتيك في الخدمه، وهادي نسوقي بهم دي كيك. هنا عندي خديت هاد المونسيليكون كيدخل الفران علاش كنقليب 15 الحبه يعني كيخرج لك هذا. خديت واحد 15 درهم زوين. كاينين ديال 5 دراهم، مي 5 دراهم ما كيدخلوش الفران، يعني بغيتي ديري شي شكيل تدخليه الفران مثلا هذا كيدخل الفران، واللي ما كيدخلوش الفران 5 دراهم حتى هما، وفيهم اشكال عديده جدا تقدروا ديروا بهم حلويات اللي ما كيدخلوش الفران، او بالنسبه ديري فيهم دي شوكولا هكا باش كيجي زويون. هذا خديته باش نستخدمو زعما على وجهتين كما كنقولوا. هنا غادي نكون ساليت الامور اللي تناخذ من عند المحلات ديال 5 دراهم. نسيت هادو دي باز صغيورين، المهم هكايا مزيانين. وخديت 3 من هاد لي بونبونيير صغيورين، المهم هكا زوينين بزاف الشكل ديالهم بحال هكا، كيهزو بزاف. انا اغلبيه كنستعملهم بحال هكا في المملحات اللي صافي صالي، كيجيو زوينين وكيعطيو واحد المنظر انيق فوق الطبيله. هادشي اللي كاين بالنسبه للمحلات ديال 5 دراهم. كما قلت غادي نمشيو دابا للتقديه اللي كنتقدم عند جوري، واللي كل شهر على حسب. غادي نبدا بهاد البلاستيك هادي نشوفو شنو فيها. هنا انا عندي كناخذ مثلا فواكه جافه، فانا كناخذ رابعه ديال الزبيب، تقريبا كيحسبها ليا ب 140 او 150 ما عقلتش بالضبط الثمن ديالها. عندي اللوز، شيشه بالبوله ديال الشعير ضروري منها. هنا اغلبيه غنعطيكم غير القطاني كيلو ديال العدس. هنا عندي السميده خديت غير كيلو لان خديت الشهر اللي دات تقريبا شي 5 كيلو، باقي لينا تقريبا 2 كيلو، فخديت هذا الشهر غير كيلو. يعني هكا كتبقاي تقتصدي شهر على شهر، كتقتصدي كتلقاي راسك انك كتقتصدي بلا ما كتحسي. هنا عندي كيلو ديال السكر، وهنا
5 دراهم ديال الكوب. كلش هي كنجيب معايا بعد ما كنبقى نديرو في البواط الا ما استخدمتوش مثلا اولا ما درتش بيه شي حلوه. بعد ما كنلقى راسي ما جيت ناخذ تفوت واحد 3 شهور اولا ما خدمتوش كنلقى جمعت كيلو اولا اكثر. هنا عندي مثلا كنبغي نصايب الحلوه ولا شي غوسيت ولا شي حاجه فكنجيب كيلو ديال الشكلاط. كيدير هذا نورمالمون 20 درهم في المحلات. انا بالنسبه لهذه رياله كيخلي ليا 360 يعني كينقص ليا ديك 2 درهم ولا 340 كيخلي ليا هنا خلاص. سنيده انا ما كنستخدمهاش بزاف كنستخدمها غير الحلويات والعصائر فكنجيب باكيه ديال 2 كيلو كدوز ليا الشهر. بالنسبه للخمات ما كنجيبش بلي ديتاي بالحبات فكنجيب هكايا 2 باكيات كيخليوهم ليا كينقص لي 10 درهم زعما في الباكيه فكدير 5 دراهم كيخليها لي 90 جوج بهم كيتقاموا عليا 180. هنا عندي خبيره معجونه كنجيب نص باكيه باش ما كتضيعلياش انا ما كنعجنش بزاف يعني عندي العجينه مره في السيمانه. هنا شكلاط ابيض يعني هاد الامور كناخدها هكا باش كيبرع راسو شي شويه وفي نفس الوقت هو يعني كي كنقولوا ما كاينش واحد التوفير واحد الاقتصاد اللي كتشهي شي حاجه وما تقدريش ديريها وفي نفس الوقت معنى اننا ما كيكونش واحد التقشف في المصروف ديالنا وفي نفس الوقت ما كيكونش واحد التبذير في الماكله ولا في المصروف ولا حتى حاجه. كل واحد يعني كنجيبوا كل حاجه اللي ما غاديش تضيع نقدروا نجيبوا منها كونتيتي كثيره ولكن الحاجه اللي غادا تضيع لما نديروا بها بعد لما نجيبوا القياس ديالنا وصافي. هنا عندي الجيلاتي كنحتاجو صافي. اتاي كنجيب باكيه وحده على حساب حنا ما كناخذوش ما كنشربوش اتاي بزاف ومع حتى الخدمه ما كنكونوش بزاف دار يعني انا باكيه ديال اتاي في نور دابا نص تقريبا في الشهر الثاني وهذه راه مازال ليا فيها يعني واحد يقدر يعمر المهم هكا مازال فيها واحد شويه يعني باكيه وحده كدوز ليا شهر وزياده ما كنشربوش اتاي بزاف. هنا كناخذ هاد الكيل هذا اقتصادي 10 دراهم كيلو ب 10 دراهم هكا بالنسبه للسياق وشحال من حاجه يعني فيه ريحه زوينه كيخرج الارض مزيانه يعني و اقتصادي يعني توفير. وهنا كناخذ اوني سائل كيخلي ليا ب 220 كناخذو اولا 10 دراهم كيحسبوا ليا 10 دراهم كنجيبو صراحه كيدوز ليا وكندير واحد الطريقه الا بغيت باش نسيق به ولا ان شاء الله هادشي كامل غادي نشاركو معكم فيديوهات اخرين. هنا عندي الصابون باش هكا الحوايج وهذا. وهنا عندي غوطا غوط باش نعطر بها الدار كتعجبني صراحه الريحه ديال الياسمين اولا الريحه ديال الورد. هادو هما الاساسيات اللي خديت هذا الشهر. بالنسبه للسكر المقروط انا كناخذ المقروط يعني داك المكعبات ديال الاتاي اولا ديال القهوه فكناخذ الباكيه الكبيره يعني فيها 5 كيلو. واخا هذيك 5 كيلو كتقدر تمشي ليا ما بين شهرين حتى 3 شهور كما قلت لكم حنا ما كنشربوش اتاي بزاف يعني كتقدر تمشي لي من شهرين 3 شهور. يعني دابا انا المجر اللي عندي فيه السكر مازال عندي بلان يعني ما غاديش نجيبها. بالنسبه للملحه كنجيب الباكيه الكبيره كنظن فيها شي 17 حبه اولا 18 حبه بشي 120 ريال. الحسن ديك كل مره سير جيب باكيه سير جيب هادي سير جيب هادي فكتجيبيها وكتهناي من الملحه وكنحطها في ستوك. بالنسبه للطحين انا ما كاينش هنايا فانا كناخذ ماما الله يخليها لي كتاخذ لي الزرع حبوب وكتنقيه ليا وكتغسلو كتطحنو كتصيفطو لي يعني من ناحيه لان انا من الناس اللي ما كناكلش الخبز بالفورص الابيض بالحبه. من ناحيه ديال الزرع يعني مهنيه منو. بالنسبه للفورص كناخذ الخمشه ديال 25 كيلو. البلاصه اللي كنتقدم منها اللي كناخذ منه كيحسبوها ليا ب 17 150 ريال يعني شويه ناقصه كنضم واحد 2 دراهم اولا درهم ونص ما بين المحلات العادي الاخرين فكدوز ليا ما بين شهرين 3 شهور. يعني على حساب انا واش درت الحلويات بزاف واش كنت جالسه يعني راه غادي غندير لي كيك وغندير شيوات بزاف اولا يعني مثلا مشغوله مع الخدمه غادي ندير مثلا كيك اولا ديك كرواسون مثلا ديال اللي غيدوزوا لي مثلا اكثر من 2 سيمانات اولا لا كونتيتي على حسب. المهم في كل شنو حيت والعجينه كتكون عندي مره في الاسبوع يعني الويكاند كنعجن الكونتيتي اللي غادي تكفيني السيمانه كامله. هادشي اللي كاين بالنسبه للعجين. بالنسبه للفرماج كناكلوه يوميا اولا هذا ديجا باقا عندي كنجيب الباكيه كذلك الكبيره 96 حبه كنظن هو غنوريكم شنو الباكيه الكبيره ديال 96 حبه فيها كيحسبها لي ب 1260 ريال. فهذه مازال تقريبا عندي 4 ديال القابسات
دونك انا الفرomاج كناكلو غير انايا، لي زوج ديال البنات ياكلوش، هو كيعجبو زيت العود والزيتون. يعني هنايا الفرomاج كيبقى محصور عليا هو مره فاش تياكلو. فانا يعني كدوز ليا الباكيه شهرين، هذه دائما كدوز ليا. هادشي اللي كاين، هادو هما الحوايج اللي تقديت وبغيت نشارك معكم. دابا غادي نخليكم معايا باش تشوفوا كيفاش كننظم وكنرجع كل حاجه لبلاصتها وكيفاش كنطهر الامور ديالي. صافي هنا غادي نقسمو، غنضيف اي حاجه قبل ما نستفها. هنا خديت هاد القرعه خوات ليا، فدرت فيها شويه كاس ديال الجافيل، كاس صغير يعني صغير ولكن نص كاس ديال الجافيل، وزدت عليها الماء وغادي نبقى نرش ونمسح ونرد كل حاجه بلاصتها. نتوما غادي تشوفوا معايا. بحال مثلا هنايا هاد الشبيكات كندير فيهم ديجا باقيين فيهم مثلا خمارات وهكا دي ساشي ديال القهوه بحال هكا. غادي نرد كل حاجه بلاصتها. ها نتوما معايا، خليكم على الفيديو. فوالا البنات، واخيرا ساليت. ما بغيتش نشارك معكم كلشي باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم دابا من بعد ما ساليت ورديت كل حاجه لبلاصتها ونضفت الكوزينه، بغيت نشارك معكم الشكل النهائي الكوزينه ديالي من بعد ما قديتها. وكذلك بغيت نشارك معكم واحد الحاجه اللي هي زوينه بزاف بالنسبه لي انا، فاتني لواحد الدرجه كبيره. انا غنقلب الكاميرا باش نوريها لكم. السليله هذه كما كتشوفوا هنا كنجمع فيها كاع لي برودوي ديال التنظيف اللي خاصين بالكوزينه كاملين. هنا عندي هذا المنظف سائل ديال الزاج، يعني اللي كنظف به الزاج ديالي هنايا، حيت انا عندي زاج شويه في الكوزينه يعني وكنظف به يعني الدار كامله. هو هذا حاطاه هنا المعطر اللي شاركت معكم غوتا ها هو ديال الياسمين، وقلت لكم الريحه ديالو غزاله، غير هو ما تكثروش منه خصوصا الناس هكا اللي عندهم الحساسيه. هنا عندي سائل ديال جافيل اللي كنظف به وكنعقم به الدار. هنا الصابون. هنا هذا البرودوي هذا ديال مستر بي ديال بيم بالنسبه للماء ديال الانوكس. هنا هذيك الكريطه الصغيره اللي شاركت معكم جافيل، كنشري 5 لتر مي كنقص ديما في القريعه بحال هكا باش كتجيني براتيك. هاد الشيته هذه اللي كنحك بها هكا شي حاجه مسخه مبغاتش تحيد، وسائل ديال الماعن وشيته ديال السنان باش كتدخلي القنيتات وهكا، خصوصا ملي كنبغي ننظف حتى الثلاجه. المهم هذه كتجمع ليا كلشي، حتى ملي كنبغي نسيق ولا كنبغي ندير واحد الميناج كنهزها كامله، كنزيد فيها مثلا لي لانجيت او المناديل الورقيه، مهم باش اللي غادي يمسح بهم، وكنديها معايا في الماء مشيت تنهزها يعني صافي تتنقص عليك ديك السروجي الحقا نسيت هادي وفي نفس الوقت كتنقص عليك ديك الروينه ديال هاد لي برودوي هادو، كل حاجه مرميه في قنت ومن هنا لهنايا كل حاجه في بلاصه هكا، كتجمعيهم في السيله وحده كديريها تحت البوطاجي وكتهناي من اي حاجه فيها الروينه. خصوصا الا كنتو بحالي انا ضد الروينه وما كنحملش شي حاجه مرونه ولا قوه القراعي هكا مجموعين كيبرزطوني. فهذه صراحه كانت واحد الحل اللي زوين بزاف بالنسبه لهاد لي برودوي هادو بحال هكا. ودابا غادي نشارك معكم الكوزينه ديالي كتجي بحال هكا.
المهم هنا عندي سالا مونجي فين تناكلو، فين المهم هنا فين كناكلو معظم الوقت، خصوصا حنا يعني خدامين تنخرجوا تقريبا في نفس الوقت وكندخلوا في نفس الوقت، فهذه زعما براتيك بزاف بحال هكا كتاكلي واخا طبيله وداكشي ما كتكرفش الدار، يعني كيبقى كلشي مقاد، يعني صافي الكوزينه اللي كيبقى فيها داكشي ديال الماكله كتجي كتجمعيها كطيبي الغدا ديالك، يعني كتعاونك بزاف في التنظيم ديال الدار. صافي هذه هي حاطه فيها هاد الشبيكه ديال الديسير اللي كتجي بحال هكا ديال الانوكس. هنا خلاص حطيت العجانه وحطيت هادو، تقولوا لي الراي ديالكم واش جاو مزيانين بحال هكايا. هنا ستفت هذيك اللي شريت من قلت لكم اليوم، اللي شريتها من المحلات ديال 5 دراهم ب 260. ستفت فيها هاد البيصلات حتى هما من عند مالين 5 دراهم كنظن ب 160. المهم بحال هكا كيجيو كيدخلوا للفران يعني كيجيو هكا في بريزونطاسيون زوينين بالنسبه للسالاد. بالنسبه مثلا حطيتي بسطيله، يعني كل واحد بحال هكا غادي يحط بلاصتو في بلاصتو الحق ديالو كسكسو، يعني بحال هكا كيجيو بريزونطاسيون زوينين في الطبيله. وفي نفس الوقت الا بقات شي حاجه بغيتي تدخليها الفران فكيدخلوا للفران يعني قابلين للحراره، زعما زوينين بزاف. هنايا حطيت هاد الفناجين تاهم خديتهم من عند مالين 5 دراهم ب5 دراهم الوحده، وخديت ليهم هاد السيبوغا ديالهم ب 260 حتى هي. صافي حطيت هاد الفراقه هادي كنحط فيها مثلا خبز كرواسون كاطو ولا شي حاجه، وهاد لي فاز صغيورين كيجيو بحال هكا. صافي هنا عندي هذه كنحط فوقها الماعن، الا عرفتوها كيفرقوا بين فيها الطباس في لي بلاكار. انا استغليتها تما، انا صراحه ما كتعجبنيش الشبكه تبقى هكا محطوطه عندي فوق البوطاجي، فاستغليت هذه انني نبقى نحط فيها الماعن ما كيستقطروا، حيت انا كنستفهم سوغ بلاص، يعني كي كنغسلهم كنمسحهم كنردهم. صافي تما كاينه داك الاخ ما عقلتش على سميتو، مشات لي سميتو ديال القادوس. هنايا هذيك اللي كنت كنمسح بها صافي نشرتها هنايا. وصافي هنا غادي نجي لهاد القنيت هذا ديال الزاج، فكما كتشوفوا ديك فين كنحط سنيده اتاي هذوك لي بونبونيير اللي شاركت معاكم. وصافي بحال هكا. هنايا عندي هاد البلاكار ديال البلاستيك اللي صراحه منظمه فيه جميع المواد الغذائيه، داكشي القطاني لي نشارك معكم كيفاش نظمت هاد الطبقه هادي داك الستوك، يعني انا كنسميه ستوك، يعني هنا داكشي اي حاجه شاطت ليا كنديرها في بلاستيكه وكنحطها هنايا هكا. لي فيرميسيل سلوفان الميكات حاجكم عزكم الله ديال الجبل هادي. المهم هذيك ديال السيليكون اللي شريت اللي شاركت معكم، هادو لي بلاستيك هكايا. وهنايا هادوك الطاسات اللي كندير فيهم داكشي كامل ديال لي بات والعدس. هنا عندي العدس، هنا تشيشا الرز التفا لي بات، يعني انا كنحط فيها كلشي. وهنا دايره ديجا سباكيتي عندي هنايا. ما بقاتليش صراحه الطاسه ديالها، خاصني نعاود نشري. بحال هكا كيبقى كلشي منظم. هادي ديال الكيك انا صراحه ما دايرهش فيها الكيك، فدايره فيها هاد لي طاس هادو كنت خديتهم من مرجان صراحه صدقوا لي غزالين، كنظن 15 درهم باش خديتهم بثلاثه بهم. هنا بالنسبه للفطور كنهزوها ونحطوها فوق الطبله. صافي فيها الفرماج زيتون زيتوني الاساسيه ديال الفطور ديالنا. صافي كنحطها منين كنسالي كنسدوها وكنجمعها وكنردها لبلاصتها، كتبقى ليا بحال هكا مجموعه مقاده. يعني هنايا تقدروا تقولوا حاطه داكشي ديال الفطور الصينيه ومعها هاد اللعيبه هادي فين هادوك الطويسات اللي حاطه فيهم اساسيات الفطور ديالنا حنايا. وصافي التيد هنايا حاطاه فوق لا ماشين لافي تما البوطه. وهنايا دايره شبيكه فيها بطاطا والبصله، المهم جمعهم حيت انا ما شاركتش معكم التنظيم ديالي ديال الخضر. سمحوا لي ما شاركتش معكم التنظيم ديال الخضره باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف، فحاولت نشارك معكم غير الاساسيات. وسمحوا لي بزاف نتمنى نكون خفيفه على قلبكم. نتمنى انه يكون عجبكم الفيديو بزاف. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تدعموني بلايك وبالبارطاج، واللي كما قلت في الاول اللي اول مره غادي يشوف القناه ديالي يشترك في القناه. ان شاء الله مازال غادي يجيو فيديوهات واقتراحات زوينه بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في موعد جديد، فيديو جديد، في موضوع جديد ان شاء الله. خليتكم على خير.